السلام عليكم بنات ومرحبا بكم في لاشين. اليوم ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديده غنديرو دويره اخرى في اكسيون نشوفوا لي نوفوتي ديال هاد لا سيمين شنو جابوا لي بري ديالهم. بقاو معايا ان شاء الله. اول حاجه غنبدا بها ما حدهم بانوا ليا هما هاد لي بان الصغيورين. هاد المقيطات الصغيورين سولوني عليهم بزاف ديال البنات قالوا لي مني شريتهم من اكسيون، ولكن دابا لقيت غير هاد الكبار ما لقيت الصغارين اللي كندير انايا. كاينين هاد لي ساشي صغيورين بحال هكايا في لو ساتان différentes couleurs le bleu le jaune et le rose ب 84 سنتيم. و ابري كاينين هادو ديال التوب افيك موتيف بحال هكايا في لو فيولي في لو فير لو بلو. كاينين حتى سون موتيف هادو 3 ساشي بحال هكايا ب 1.69€. هادو صراحه زوينين نديرو فيهم مثلا الخزامه ونديروهم وسط الحوايج باش يطلقوا لينا ريحه زوينه. ابري بان ليا هاد لو كاد غزال فيه الفورور من السناب بحال هكايا، كاين في لو بلون اي لو غري فوالا ب اورو 84. شوفوا معايا هاد لو كادر اون فيغ وفيه الميتال من الجناب غزال، كاين في لو نوار اي في لارجونتي على هاد الشكل ب 1.99€ حتى هو زويون. فوالا جو فو مونطر الغيون كامل. شوفوا معايا هاد لي كادر شحال زوينين هادو، فيهم السوبور ديالهم كيتحطوا فوق دي موبل على هاد الشكل. هو هنايا سون امبالاج. هاد لي كوسان هادو يلاه جابوهم جداد، كاين بحال هكايا في لو بلو مارين جو بونس هذا، في لو جون فيهم 60 سنتيم على 60 ب 9.95€. هاد لي كادر مورال بحال هكايا كيلصقوا في الحيط، فيهم 3 ديفيرونت موديل، كاين هادو في لو نوار في لو فير ب 1.99€. جابوا حتى هاد لي زورلوج اون فير اللي فيهم دي بايت بحال هكايا على الانتيريور ب 4.49€. وهادو 70 ميغوار فيهم الفولور في الجناب على هاد الشكل، كاين في لو فير لو نوار اي لو روز. لو روز على هاد الشكل مي جو فوا با لو بري. كاين هاد ليطاجير على هاد الشكل هذا يلاه جابوه بحال هكايا، كيتعلق في الحيط، بري ديالو 5.95€. شوفوا معايا هاد لي باني شحال غزالين. كاين هذا لو سيت دو الصغير الكبير، وكاينه اللي بوحديتها كل واحده كتباع بوحديتها الا بغيتو. كاين هذه الكبيره وابري كاينه الصغيره ما بانت ليا بوحديتها. الكبيره ب 4€، الصغيره ب 3€، جوج ب 8.90€. هذه فيها جوج هاي فوالا. شوفوا معايا هاد لا لامب دو تابل جابوها ديرنييرمون على هاد الشكل، هادي بالحجر ماشي بالضو، براتيك صراحه. ابري كاينين هاد لي فوتوفور لو سيت دو 3 ب 4.99€، كيجيو على هاد الشكل. ها هما هنايا الكبير الصغير والمتوسط ب 4.99€ كيما قلت لكم. هنايا الغيون ديال لي فوتوفور، شوفوا هذا في لو نوار غزال على هاد الشكل. كاين لوطر بحال هكايا نديرو فيهم لي بوجي طوال بأورو 92. ابري كاين هاد لو فوتوفور على شكل وريضه، كاين في لو فير اي في لو روز حتى هويا بأورو 99 سنتيم. جابوا هاد لونتير اللي كيجي على هاد الشكل. فوالا لا فوتو بحال هكايا زوين. كاين ان اوتر موديل على هاد الشكل فيه لو دوري اي لو نوار، بري ديالو 4.98€.
ابخي كاين هذا الكبير لي زوين هذا بحال هكايا. ها هي كي تجي لا فوتو ديالو على هاد الشكل 7.49€. اي هاد لانتيرن افيك موتيف ايطوال فيه حتى دي بايات بحال هكايا ب4.99€. كاين ديفيرونت موتيف كيف قلت لكم، كاين هدايا بحال هكايا خطوطه، وكاين جابوا هاد لي زورلوج بحال هكايا في اون بوا زوينين هادو يتعلقوا في الحيط على هاد الشكل. كاين فلو دوري اي فلو نوار ب6.49€. كاينين حتى هادو غير الارقام كيلصقوا في الحيط بحال هكا، كتلصقي رقم برقم في الحيط، وهذيك الوسطانيه حتى هي كتلصقوها ب2.95€. ابري كاين هاد لو فوتوفور ديال 10 بياس 10 بوجي باردون لي فلو نوار ب 4.99€. اي كنشوف انهم جابوا فريمون بزاف ديال لي فوتوفور زوينين. شوفوا معايا هذا فلو بلون، فلو دوري اي فلارجونتي على هاد الشكل. اي هذا لي ترانسبارون بحال هكايا الثمن ديالهم 52 سنتيم. ابري كاين هاد لو فوتوفور على هاد الشكل زويون، كاين في الدوري اي في هذاك برونز جو بونس ب 1.89€. كنشوف صراحه جابوا ديفيرونت موديل ديال لي فوتوفور غزالين. شوفوا معايا هذا شحال زوين فلو نوار افيك بيي. كاين حتى فلو دوري كيف كتشوفوا البري ديالهم 2.99€. فيهم دي بوجي بارفومي كيف كتشوفوا. ابري كاين هاد الشميعه زوينه على هاد الشكل ب 1.49€. ابري كاينه هادي غزاله سي مون كود كور بحال هكايا. يرجعوا جابوا هاد لو بلاطو ديكوراتيف على هاد الشكل اللي كنديروه في وسط لا طابل بحال هكايا، نديرو دي بوجي ولا كدا. فيه البري ديالو ب7.98€. ابري كاين هاد ليطاجير بحال هكايا في هاد الشكل، فيه دو تيروار كيف كتشوفوا في لا فوتو. كاين فلو نوار اي فلو دوري ب8€. اي جابوا هاد لي طابل اون بوا افيك دي بيي ان ميتال على هاد الشكل. كاين هادو فيهم بجوج الكبيره والصغيره كيف كتشوفوا فريمون زوينين. وكاينه هادي لي اون فير والبي ديالها اون ميتال على هاد الشكل كتجي. ابري جابوا هاد لي زورلوج بحال هكايا على شكل وريضه. كاين فلو دوري اي فلو نوار ب4.99€. اي هاد لي بو ديال لي بلانت بحال هكايا افيك بي فيهم جوج صغير والكبير. كاين في الدوري اي في لو نوار ب4.95€. دابا غنشوفوا الغيون ديال المهنات. شوفوا هاد لو ماك شحال زوين ب89 سنتيم. كاين ديفيرون موديل اشكال والانواع ديال هادو الكويسات. اي هادو يلا جابوهم هاد لي بول على هاد الشكل زوينين. هذا جو بونس في لو غري، وكاين حتى في لو فيغ العادي ب 62 سنتيم الوحده. شوفوا معايا هاد البلات سيرفيس شحال غزال بور لي صوص. فيه 3 ديال دوك لي ميني بول افيك 3 كويير اي لا بلانش ب 3.92€. وهذا نديرو فيه اورغانيزاتور ديال لي كويير لي فورشيت اي لي كوطون. صراحه هذا يصلح باش نجبرو فيه هذيك الشيء في لي تيروار ب 4.95€. ابري كاين هاد لو كوب ليغوم فيه 8 ديال لي بياس
وكاين ان اوتر اللي فيه 10 ب8.99 هو هذا. كاينه هاد لا مارميط على هاد الشكل كتهز 6 لتر ب8.62. ابري كاينه هذه العصاره ديال الليمون، يلا جنبوها حتى هي 8.88. وجابوا لي بانسو دو ماكياج على هاد الشكل ب5.95. وكاينين هادو اللي في لو روز بحال هكايا في 5 حتى هي ب4.79. ابري كاين هاد لو سيت ديال لي زيبيس اللي كيجي على هاد الشكل قريعات صغيورين 3.99. وهاد لي فيغ افيك باي وفيهم دي بايات بحال هكايا ب1.89. كيجي على هاد الشكل فيه هاد لو دوري اي في لارجونتي. فيديو ديالنا تسالات، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. سلامه.